طارق حال شباب، معكم شركيات شركة كي جاركم فيديو جديد. طبعا شباب اللعبة عم يتحسن يوم بعد يوم بلعبة ببجي موبايل. اخر فيديوهين حملتهم جبت win، بس الكومنتات كانت كلها انه قاعد تلعب ضد بوتات، وانا توقعت هالشيء باللعبة، قاعد العب ضد ناس اطخهم وواقفين يطلعوا علي، فتوقعت انه قاعد العب ضد بوتات. فاليوم رح ندخل game mode ما في بوتات، او اظن انه ما في بوتات. ال game mode هو من ال game مودات الجديدة الموجودة باللعبة، اللي اسمه تروس الغضب بقسم ال Evo Ground، اللي هو عبارة عن team deathmatch بس بالسيارات. ومثل ما شفتوا قلت اسم ال mode بالعربي تروس الغضب، يعني كنت قبل احط اللعبة بالانجليزي، بس اليوم راح نلعب مع بعض لعبه بالعربي، لانه مر سنة كاملة على اضافه اللغة العربية للعبة ببجي موبايل. وشيء حلو نشوف العاب كبيرة عم تدعم اللغة العربية. حاليا صار شيء طبيعي، كل الشركات الكبيرة عم تعرب العابها ومنها ببجي موبايل، شيء جدا رهيب. ملاحظة بسيطة، اذا عجبكم الفيديو، عجبكم gameplay اليوم، اكتبوا لي بالتعليقات عشان الفيديوهات المستقبلية لببجي موبايل ما تكون ال battle royale طبيعي، لا نلعب الاقيام الفرعية، لانه في كتير اقيام فرعية ببجي موبايل، من ال gameplay اللي رح نلعبه اليوم، منها طول راس القذيفه، الاثار، والبقاء حتى الفجر، قاعد اقول اسمائهم بالعربي. ورح نلعب اليوم اللعبة بالعربي احتفالا بمرور سنة على اضافه اللغة العربية. في يلا خلينا نبدا بالفيديو. okay شباب، حاليا دخلنا على ال game. راح يكون عبارة عن team deathmatch، 3 اشخاص ضد 3 اشخاص، او 3 سيارات ضد 3 سيارات، كل سيارة فيها شخصين، واحد مع السلاح والثاني مع السيارة. فهلا راح يعطوني الخيار. okay انا راح اكون صاحب السلاح. يلا انا سيارة. ان شاء الله نكون انا وانت عشان ندعسهم دعس. ومعي شباب احمد صاحبي، ان شاء الله نكون مع بعض مشان يكون في تفاهم بيننا. يلا بسم الله، يا رب نكون مع بعض، يا رب نكون مع بعض، يا رب نكون مع بعض. حلو مع بعض، مع بعض. حلو حلو، يلا يلا. شافوا. يلا روح. السيارة، شو السيارة؟ يلا يلا، ابلع ابلع، القم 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 القم، كمان القم كمان القم. والله aim ي بطاطا. يلا low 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 low. مين low بالضبط؟ احنا low. سرق ال heal الكلب. هي هي بسم الله. رورو خذ خذ heal، خذ heal، خذ heal. oops متنا؟ القم والله متنا. والله متنا. 1 1 1 1، حلو الى الان 1 1. okay انا السيارة هلا. يلا يلا خذ ال grenade launcher وبلع فيهم. ابشر. يلا روح روح. طبعا لما اكون انا بالسيارة شباب ما في داعي اطخ، بس لحاله بتعمل auto lock وبتطلق نفس الحين. ايوه كفو. يلا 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 low. عليه عليه كفو. بلا بلا. روح روح خلك ورا C. يلا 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 يلا، هي C، هي C قدامك، C C قدامك. اسحب عدي C B الف باء خاء جيم وين. نعم اي نعم نعم. والله شال ممدك. يلا يلا ما عليه. روح روح روح. ايوه ايوه ايوه، نعم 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 يا خوي. اي كلهم علينا، كلهم علينا. والله بلعونا بشار. لا لا هم فايزين. عيب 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 عيب. خليك خليك عند A. A بلا. حلو كفو. حلو. بقينا 6. حلو نحن فايزين كفو. يلا يلا روح على C، روح على C، روح على C، روح روح بشار. بلع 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 لغمي كأنه صح؟ حرام C هي. روح روح روح، رمى سموك والله. ايه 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 ايه. هي هي، لا انا اسف انا اسف انا اسف انا اسف انا اسف. بشار شو تسوي؟ طلعوا 2 قدامنا، كان بس A عايش، لما اجيت اجى B هيك عمل لي surprise motherfucker. okay okay نحن ال lead، نحن ال lead. حلو. يا شو هاد صاحبنا؟ كانوا واقفين هدوليك. هو ده ال lobby، ال lobby بيرجعوا من هنا، عرفت؟ بس لا، هذا واقف، هذا واقف. بلعوا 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 بلعوا. يلا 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 يلا، كفو. حلو. heal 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 heal. يلا يلا. 10-9، 10-9، we can do this. في واحد ورانا، حاول تبلعه. في واحد ورانا، حاول تبلعه. بلع ايه؟ بلع ايه؟ عم بلع بيه انا ولا ايه؟ ايه ايه اهم صح؟ الاثنين مع بعض. ايه بلع بلع ايه. okay والله يا اخي دمجت damage خرافي، بس ما بعرف حلو ليش. حلو حلو بسيط. يلا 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 روح روح. ايه ايه واقف صح، خلينا نستغل. ايه B B B، خلك عن ال B. B قصدك صح؟ ايه روح عند A، روح عند A. حرام B، B heal. يلا يلا روح وخليك ورا، خليك ورا، خليك ورا. روح A، خلينا نسرق A. بسرعة بسرعة يلا. A اقتله اقتله اقتله. كمان كمان يلا روح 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 روح. reload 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 reload. كمان كمان كفو. بس حلو. روح فايزين، احنا فايزين. يلا يلا. من وين طلع؟ مين هلا؟ C. روح C. روح عليهم، روح عليهم. C C C C C C C C C. يلا يلا. B بلع، لا لا، B بلع، B بلع، B بلع، B بلع، B B B B B طار، B طار، B. روح روح كمل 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 عليه. روح روح وراه، روح وراه وراه وراه. كفو. يلا بينا 5 kill، 5 kill ونفوز. لا يا اخي والله السواقة صعبة باللعبة، انا اسف شباب. ده حقيقي. لا يا رب يكون في heal، يا رب يكون في heal. ما في heal. هلاحق هلاحق اروح اخذ heal بعيد؟ لا. جانا الجواب سريع جدا. okay يلا رح العب ال RPG انا. خلص فزنا صح؟ 16 ولا 18 نحن؟ 16 16 16. يلا we can do this. فرق 3. لا لا عادي يجيبونا ترى. بتعرف انه هلا اكتشفت انه فيني aim وانا بالسيارة، كنت عم طخ hip fire. خذ لك هلا اكتشفت انه فيني aim. بلا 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 RPG بلا. والله بيبلعنا بشار. عم بحاول يا اخي والله عم حاول. اوه 14 17 3 kill 3 kill. روح روح ندخل عليهم. الله اكبر. حلو. يلا روح روح على B B B. يلا يلا هاي B هاي B. القم القم. يلا بلا بلا 19. خلص 1 kill. فزنا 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 فزنا. والله انا ما بعرف كيف معي license. سواقتي معاقة. C C C C C. بلا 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 بلا. يلا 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 يلا. انا عم فحط بالنص، ما انا عم فحط مش عارف شو عم اسوي بس يلا. بشار heal C. اللعن. heal heal خلاص. اوه C C نحن اسفين يا C، اسف اسف يا C. راح heal راح heal يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. wait شو شايف ال health تبعنا انت بس؟ heal heal سريع سريع سريع. يا الله على السواقة المعاقة. يلا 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 يلا. يلا 1 kill 1 kill بس. كفو. ان شاء الله رح نكون ال MVP. ايه احنا ال MVP. ايوه يا شيخ، يعني وين MVP؟ ال MVP انه نحن اكثر ناس جبنا kill ات و damage. صحيح. فا ايه شباب، هذا الفيديو اليوم، اتمنى يكون عجبكم. شكرا احمد على المساعدة. احمد صاحبي خبره PUBG Mobile ما شاء الله 24 ساعة على اللعبة، فقلت له تعال ساعدني نفوز وما قصر. فال game mode جدا خرافي صراحة، بكل صراحة عجبني اكثر من ال battle royale، لانه بال battle royale صحيح اني عم بفوز، يعني اخر فيديوهين battle royale عملتهم فزت، بس طلع عم بلعب معهم كلهم bot ات. هلا احمد لعبنا معهم هدول كانوا bot ات ولا لا؟ ان شاء الله لا. لا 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 لاعبين عادي. ف victory ضد بشر حقيقيين. واحمد من بداية الفيديو عم يحكي لي بده يطلع الرقصة تبعه، فيلا فكنا ورجينا رقصتك. يا يا اوه cute مرة cute، oh my God مبسوط. فيا شباب اتمنى نهاية الفيديو لا تنسوا تابعوا الفيديو بزر ال like، شاركونا بالتعليقات ارائكم، وبس كان معكم شاركيال وشاركيكي، اشوفكم فيديوهات ثانية ان شاء الله. مع السلامة.